برضو هي على قد ما هي مرتبطة بالفكرة، على قد ما هي مسمى ومستوى جديد انت بتقدم بيه البيزنس للسوق. يعني احنا برضو اتكلمنا في كورس برضو ايه اساسيات البيزنس الناجح، واتكلمنا ان في نسخ للبيزنس. تمام. المفروض دي لسه فاكرينها بقى، دي الاسبوع اللي فات، صح ولا ايه؟ نعم صحيح فاكرنا. طيب، احنا مش هنروح ليها عموما، انا هاخد بس منها فكرة. اللي هو ايه، اللي هو ليه اصلا البيزنس اتغير. الحتة دي احنا ما قلناش اصلا حتى هناك في الكورس. ليه اصلا، بس هي الكورسات انا بحاول اعمل تكامل بين الكورسات كلها. ليه اصلا البيزنس اتغير؟ يعني ليه قلنا ان في 4 نسخ للبيزنس؟ في نسخه رقم واحد واثنين وثلاثه واربعه. قلنا نسخه رقم واحد سريعا، اللي هو البيزنس من اول التجاره بالجمال لحد التسعينات، اللي هو معتمد على العماله. تمام. وقلنا النسخه رقم اتنين اللي هو بيزنس شركات التكنولوجيا، اللي هو طلع من بعد شركات التكنولوجيا زي جوجل وامازون ومايكروسوفت والكلام ده. السوق نفسه بقى رايح في الاتجاه ده، فاللي عايز يعمل بيزنس وعايز يكسب كويس بيشوف التورته رايحه فين، فراح الاتجاه ده اللي هو ايه، شركات التكنولوجيا. فبقت كل الناس شغاله في السوفت وير هاوس، وكل الناس بتعمل ايه، وكل الناس شغاله في البرمجيات والتكنولوجيا والكلام ده كله. تمام. هل النسخه دي قضت على النسخه الاولانيه؟ هي ما قضتش عليها بالكليه، لدرجه ان ما حدش النهارده شغال بالموديل الاولاني. بالعكس، ده انت من اسباب مشاكل الاقتصاد عندنا ان اغلب الناس شغاله بالموديل الاولاني لحد دلوقتي. بس عملت ايه؟ حجمت النمو بتاعهم. هي قضت عليه. يعني النسخه بتيجي تقضي على النسخه، بحيث ان هو البيزنس ما يبقاش قابل للتوسع بشكل كبير. السكيلابيليتي بتاعته بتنتهي او بتبقى ضعيفه. يعني مثلا الناس اللي شغاله بالموديل اللي هو النسخه الاولى من البيزنس، اللي هي معتمد على افراد فقط وطاقه الافراد فقط، ده ما بيروحش لبعيد. ده ما بيروحش لبعيد كبزنس. متفقين على كده ولا لا؟ تمام. نعم متفقين. طيب. طيب، بيزنس شركات التكنولوجيا مش معتمد بس على الافراد. وان كان على فكره ان كان المنتج بتاعه تكنولوجي، هو في الاخر الاوبريشن بتاعته معتمده على افراد برضه. تمام. فهو بيروح حته ابعد من البيزنس اللي في الفيرجن الاولاني، اللي في الاصدار الاولاني اللي هو القديم، او اللي احنا بنسميه الشغل البلدي. بيروح حته ابعد، بس برضه مش ده اللي يقدر يعمل سكيل عالي النهارده. كلنا شايفين على السوشيال ميديا انواع البيزنس اللي بتعمل سكيل رهيب، والناس حتى مش متفهمه ده. يعني لو قلنا امثله مصريه، قلنا زي حجوجه وزي بلبن وزي الكلام ده كله، الناس مش متفهمه ازاي الناس دي بتعمل السكيل ده. ازاي واحد زي الشاذلي بطريقته البسيطه دي يعمل الانتشار الرهيب ده؟ ازاي واحد زي كوكو انديس يعمل الانتشار الرهيب ده؟ انا اصلا من الفيوم، هو فتح في الفيوم يوم الخميس اللي فات ده. تمام. تقريبا المحافظه كلها ما عدا انا كانت واقفه قدام المحل، لدرجه ان هم جابوا الشرطه عشان الناس تمشي. ما اعرفش حد شاف القصه دي ولا لا، بس هي يعني ترند، طلع ترند شفت الصور على اه. صغير. اه البلد انا شفت كلها الصور على كانت الفيس. البلد كلها كانت واقفه قدام المحل، لدرجه انهم لغوا وهل كان عامل الافتتاح. تخفيضات مثلا ولا ايش؟ هو عامل تخفيضات، ما هو اسلوبه اصلا كده. يعني هو ده هو اصلا الفكره اللي بناها والبراند اللي بناه ان هو واحد بيبيع بتخفيضات عاليه. تمام. تمام. فالناس دي كلها كانت فين؟ يعني لما الناس ما بتشتريش ولما الدنيا فيها ركود، الناس دي كلها طلعت منين؟ فالمشكلة مش في العميل خالص ولا في السوق، على قد ما هي في اللي هو في الشخص اللي بيقدم المنتج او بيقدم الخدمة، صاحب البيزنس او رائد العمل. تمام. طيب، انا ليه قلت مثال الشاذلي ومثال كوكو اند اس؟ لان هما الاثنين ماشيين بموديل النسخة الثالثة من البيزنس. زي بلبن، زي حجوجة، بيستهدف فئة مختلفة. تمام. يعني بيستهدف كلاس سي مثلا. لكن هو ماشي بموديل الميديا بيزنس. احنا قلنا ان النسخة الثالثة من البيزنس هي ايه؟ فاكرين؟ الميديا بيزنس. كل الميديا بيزنس بيزنس. كل بيزنس لازم يبقى ميديا بيزنس. ميديا بيزنس. تمام. طيب، وقلنا انه اول حاجة بيعملها البيزنس
في اتجاه الميديا بيزنس ايه؟ حد فاكر قلنا اول خطوه تعملها ايه؟ جذب انتباه نقدم محتوى. العميل. لا، نعم. ده عن طريق تقديم المحتوى، لكن هو جذب انتباه نعم. العميل. نعم. هل الشاذلي ده ما بيجذبش الانتباه؟ لا، بيجي بالانتباه بطريقة. هل كوكو اند اس ده ما بيجذبش الانتباه؟ يبقى هو بيجذبه كده برضه. ماشي بالموديل ده ولا لا؟ بس انا ما بقولكش تبقى شاذلي، ما بقولكش تبنى الاسلوب بتاعه، ما بقولكش تبقى كوكو اند اس، ما بقولكش تبقى بلبن. تمام. لكن بقول لك ايه؟ بقول لك تبنى موديل البيزنس ده اللي هو الميديا بيزنس، اللي احنا الاصدار الثالث من البيزنس، النسخه الثالثه من البيزنس اللي قلنا عليها كل بيزنس لازم يبقى ميديا بيزنس. طيب اللي مش هيبقى ميديا بيزنس هيقفل؟ لا، مش هيقفل. في ناس كتير هتقفل، بس مش كل الناس. زي ما اللي كان شغال بموديل واحد لسه، اللي هو النسخه الاولانيه لسه شغال لحد النهارده، في ناس لسه شغاله لحد النهارده. اللي شغال بالنسخه الثانيه في ناس لسه شغاله لحد النهارده. الفكره في السكيلابيليتي، في التوسع. مش كله مستغرب ازاي بلبن بيعمل الانتشار الرهيب والتوسع الرهيب ده لدرجه انه يفتح في لندن. صح. معايا يا جماعه؟ ليه؟ معاك أهو. لانه ماشي على التراك الصح، ماشي على التراك اللي العالم بيجري فيه النهارده، ففرص النمو عنده عاليه جدا. فهي دي القصه. طبعا انا بقول لك اجذب الانتباه بالشكل المناسب ليك وللعملاء بتوعك، ما بقولكش ايه تبقى شاذلي وتبقى غيره. تمام. طيب.